جوهرة اف ام. جوهرة اف ام، الدنيا وما فيها. اليوم التصوير بالألوان ومحطتنا بين اللوحات الفنية لضيفتنا اللي رغم عدم مواصلتها لدراستها تمسكت بموهبتها وصار حلمها أن تعرض لوحاتها في أكبر المعارض العالمية. صباح الخير ومرحبا بكم في صباح التحدي مع قلت لهم اسكتوا ومع ضيفتنا الفنانة التشكيلية نورة بالحاج. عمري 52 سنة، فوق 30 سنة متزوجة، 4 صغار ما شاء الله، 3 ولاد وبنية متزوجة وعندها 3 حفاد. تو بديت حتى السيزيام ابتدائي وبعد بطلت وعرست وخرجت لفرنسا. نورة بالحاج ربت بيت لاهية بصغيراتها، لكن في قلبها حكاية ما زالت حافظة أبسط جزئياتها عن قصة غرامها الأول بالرسم. عندي من سنة في الابتدائي وين نمشي نقرا اش تعمل، راهي بابا يمشي يسأل عليا في المدرسة اشنو في البناية، قالوا عندي نهار كله هي ترسم برا، اما باهية ذكية تبارك الله عليها، ما يلقى ما يقول له مسكين وبرا. عام نجي الاولى وعام نجي الاخرانيه يمشي لين بابا تقعد في قالها الطفله يدي ما يجيبها شيء. في الاخر كيف جيت في السيزيام طلبوا علينا رسم للتلاميذ في السنه سادسه ابتدائي، وش عملنا معرض في دار الثقافه بمساكن. مشيت لبابا نجري قلت له ودي تشري لي قواش وديسا مدهم لي واني مش مصدق. قعدت رسمت موضوع وهزيته المدرسة والحمد لله تعرفت في دار الثقافة بمساكن قسم التلاميذ المدارس. مرة كان في القسم شيء المعلمة نورة بالحاج فلان الفلاني يلا هذا مدلو الجايزة نتاعو، قصص كانت جايزة فرحت بها برشا. ومن وقتها سيدك مادامني جايبه جايزه اخواتي وكلهم ولا هذا النهار كلهم ديلي الديسان يعني نرسم لي. هما ماشي في بالهم معناتها انهم يحتالوا عليا معناتها باش ياخذوا النوت، اما اني كانت هذيك يا ودي ماذا بيا كلكم اطلعوا ما ترسموش وانا اللي نرسم. من وقتها بديت البداية التي من وقتها عاد بعدها جات صدمة انه بابا قال لي شد الدار. وين ماشي شد الدار خير لك، كاو الناس دموعها تصوب على خدها من فوق واني تصوبت لداخل باش نقولوا لا ليا بابا. قلت له انت واش تحب طني وبابا قعدت في الدار. مرة هاني بابا يسدي في العبين سديت معاه ندوروا له الطعمة الله يرحمه. كنت نحب نقضي له قضيته برشا، نخبي كتابي تحت المخدة حتى في دارنا تلقاني حناتي قاعدة نجبد قلم ولا نجبد تعجبني الشيخوخة الملامح نتاعها هكا ونبدا تصور فيها تصورها بالقلم. رحلة نورة الفنانة العصامية تجاوزت مرحلة الطفولة بصعوباتها وحلت نورة عينيها على الفن كما كانت تحلم بين تونس وفرنسا. قلبي كل يوم تتحوس فيهم مشاهير الفنانين الكبار. قلت لعل فيها معناتها ربي يحبني كما شري لي معناتها بابا الفانتير صمت واصل المشوار بتاعي قدرة الله. وبعد بحكم قراية الأولاد روحت معهم تاع مكتب، روحت قريتهم من تونس. عندي ولدي الصغير ولا يدخل المدرسة، وجدي هذا الصغير واخته تقرا في الليسي، معناتها السبت لحد في الدار اخته خليه يحذى اخته ونمشي لدار الثقافة. مشيت ما لقيت حتى حد برا، لقيت روحي مع الصغار.
نبدأ مع الصغار يا ودي. وصلت ما خفتش وما ارتبكتش شيمني. قعدت ناخذ تابلويا ونقعد نرسم على روحي. وصلت كل يوم هما ولاو فرحانين بيه في النادي. يرجعوا عندنا مبدع عندنا بارك الله مراه وهي بصغارها عملوا عليا جو هما وفرحانين ومفتخرين اللي معناتها عندي النوبة خاطر لاحظوا عليا معناتها الابداع. والحمد لله كل من نعمل تربص مع زملائي ومع ناس يحبوا الفن زاده كيفي يشهدوا انهم بارك الله معناتها يقولوا لي يعطيك الصحة موهوبة. خذيت تجربة باهية إن شاء الله ناجحة وإن شاء الله نقطة بداية معناتها نواصلوا معناتها باش نكون فنانة تشكيلية. حلمت نورة كما حلمت برشا نساء فنانات في تونس، وما خلاتش الانقطاع الدراسي المبكر ولا نظرة المجتمع يكون عايق قدام تحقيقها لحلمها، والحلم بدا يولي حقيقة، والحكاية نكملوها مع قهوة عربي. بين القهوة نينا برشا القهوة العربي يعطيك صحة. نورا نكملوا نحكيو أكثر توا على المعارض اللي عملتها في برشا معارض برشا مشاركات في تونس، وقعدت نمشيو تجي بين تونس وفرنسا. يقدر لي زاد شاركت في برشا معارض في فرنسا. إن شاء الله شاركت سيدك في تونس عديد معارض منهم مستير وسوسة وتونس ومهدية. في فرنسا دوبة مشيت لغادي مشيت لدار ثقافة وين نسكن. طول عمري رجعت لفرنسا كنت في تونس بحب نعمل معرض. قيدت رنديفو موعد 3 سنين. عزيتها الحمد لله صار 2013 معرض كان كبير. نورة الفنانة العصامية حكايتها ماهياش باش تفهمني، خاطرها مرأة ومرأة تونسية وطموحها ما عندوش حدود. إن شاء الله هذيك الهدف نتاعي اني نخرج عمالي لبرا، وديجا مشجعيني برشا ولا يفيقوا تجيني دعوات من كل بلاصة، مكسيك، الولايات المتحدة. العروض الجاية فين بالضبط؟ يعني عندي عرض توا شاركت في كوريا، العرض ما مازال مش توا مش يصير في ديسمبر. الثورة هذه بمناسبة نهاية الحرب العالمية الثانية كلموني على أساس باش نشارك معاهم، وخدمت عمل خصيصا للبرنامج متاعهم. ان شاء الله مستقبل زاهر. يلزمني ما دامني اني فنانه علاش ما نجمش نكون ما بيناتهم. هو الهدف من قبل اني كيكا نخدم، ما دامني ما حبيتش نبيع وما حبيتش هذا شنو نحب عليه، شنو نوصل باش نمشي بصمتي توصل الاماكن هذه اللي نحب عليها يعني. والحمد لله يعني هي كانت امنيه ولقيتها قدامي. علاش هذه امنيتي. برشا اصرار وبرشا تحدي. تبارك الله ان شاء الله برشا اصرار وتحدي.